تعالوا نشوف السؤال ده مع بعضينا. causes of delayed puberty include all of the following except. فكل دول يعملوا delayed puberty ما عدا حاجة واحدة. الهايبوثايروديزم تعمل delayed puberty عشان الثايروكسين مهم للفانكشن بتاع السكس هرمونز عامة ومنها البيوبرتي. فمع الهايبوثايروديزم ممكن يحصل ايه delayed puberty. pituitary adenoma ممكن الادينوما تضغط على بقيه البيتيوتري في النهايه وتعمل بان هايبوبيتيوتريزم او تقلل افراز الجونادوتروفينز، فده يعمل delayed puberty. extensive physical training زي الاثليتس ده بيأثر على الاندروجينز to some extent وممكن ايه يؤثر بدرجه او باخرى يعمل شويه ديلاي ايه في البيوبرتي عندهم. المينسترويشن معذره المالنيوتريشن مع السيفير مالنيوتريشن بتاثر على الديفلوبمنت بتاع كثير من الاورجنز including gonadotropins levels بيتاثر وممكن تعمل disturbance تؤدي الى delayed puberty. الفانكشنينج اوفيريان سيس الحقيقه دي ممكن تعمل ايه بريماتيور يعني precocious puberty rather than delayed لانها بتطلع هرمونز ممكن ايه تبص تلاقي ايه تعمل لي premature او precocious puberty rather than delayed ايه puberty. فعندي هنا البيوبرتي ممكن تتاثر بعوامل كثيره منها المالنيوتريشن العنيف، ممكن الاكسرسايز الفظيعه لو الناس بتعملها ممكن تتاثر او تحصل delayed puberty نتيجه هايبوثايرويدزم. كل دي اسباب، ولكن الفاكتور ده اللي هو functioning ovarian cysts بالعكس ده ممكن يعمل اعراض بيوبرتي تيجي بدري عن الايه الطبيعي. هنا عندي the shape of cervix في الالترا ساوند اللي هو يو اس جي اللي هو guided يعني الترا ساوند اللي بنلاقيها في الكومبيتنت اوس بتاع السيرفكس بيبقى شكله عامل ازاي. هو تيبيكالي الحقيقه بيبقى في الاساس عامل ايه تي شيبد ويتغير اثناء الحمل والولاده او البريجننسي ممكن يتغير شكله شويه، بيتغير ايه قبل الايه الليبر، لكن هو في الاساس الانترنال اوس بيبان في الجايدد التراسونوجرافي وبيبقى شكله غالبا تي شيبد اوس. فالشكل الطبيعي بتاعه اللي كومبيتنت النورمال الاكسلنت اللي هو التي شيبد بيتغير زي ما قلنا بعد كده اثناء الولاده وممكن ايه يتغير ايه يبقى واي شيبد بعد كده.